السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وباحسن الاحوال، ورمضان مبارك يدخل عليكم بالصحه والسلامه. وباش ما تمنيتوا الوصفه ديال اليوم بريوات ديال اللوز بلديين على طريقتي الخاصه. كيجي ولداد بزاف معلكين و او ميم طون مقرمشين وكيبقاو شاربين العسل وما كينشفوا ما والو. ان شاء الله غنعطيكم المقادير والطريقه وجميع الاسرار باش ينجحوا معاكم ويجيكم زوينين ولداد كيف ما كيجيوني انا دائما. يعني هما المعتمدين عندي من سنين، كيجيو من الداخل ما كينشفوش وكيبقاو لداد وشاربين العسل. ان شاء الله خليكم معايا لاخر الفيديو غتشوفوا معايا جميع الاسرار. بالنسبه للمقادير كناخذ انا هنا خديت كيلو ديال اللوز. اللي بغيتو تختاروا اللوز بلدي او لا رومي. انا اختاريت غير اللوز رومي حيت الثمن ديالو شويه قليل ولكن تكون الحبه ديالو كبيره. كناخذ اللوز كنمسحو مزيان من الغبره اللي كتكون فيه ماغون، وكنديرو في الماء غليان، ماشي كنغليه، غير كنديرو في الماء طايب واحد 4 أو 5 دقائق، ومن بعد كنصفيه وكنقشرو وكنديرو في شي سيرفيات ديال الثوب وكنخليه ليله كامله في الثلاجه باش كينشف وكيجيني مزيان. ومن بعد خديته وقليته في الزيت. بالحق في الاول كتكون الزيت بارده، وهذا سر من بين الاسرار باش اللوزه كلها كتحمر من الجنيبات كلهم وكيجينا قياس واحد محمر لون واحد. ولا كانت عندكم كميه اللوز كبيره خليو الزيت ديالكم حتى تبرد وعاود قليو فيها الكميه اللي بقات لكم. المهم منين قليتو انا ما قليتوش بزاف، ماشي تحمر حتى خدا اللون الذهبي ديالو كله، خليته شويه باش يكمل التحمر ديالو منين يتقلى مع الورقه. وغنضيف له 300 غرام ديال سنيده و80 غرام ديال الزبده. من الاحسن تكون زبده من نوعيه جيده، زبده حيوانيه كتعطي لذه زوينه. تقدروا ديروا حتى 100 غرام، راه كتعطيه نسمه زوينه وتعليكه خاصه. وغنضيف له 2 معالق كبار ديال الجلوكوز ونص معلقه صغيره ديال العطريه، هذيك الصغيره ديال القرفه باش ما كتجينيش غالبه. ناخذ هاد المكونات كلها كنقسمها على 2 وكنطحنها مزيان. ولكن كنطحن اللوز ماشي حتى كيفرز الزيوت ديالو كلها، كنطحنو كنخليه حبيبات رقاق بزاف. هذه هي الطريقه ديالتي انا، ولا جربتوها ان شاء الله غادي تعجبكم وغتنجح معكم باش البريوه ديالنا ما كتنشفش من الداخل، كيبقاو ديك الحبيبات ديال اللوز باينين، ماشي كتجي مدقصه من الداخل وما كيدخلهاش العسل. بهذه الطريقه كتضمنوا بلي راه البريوه ديالكم ما عمرها ما كتنشف، كيبقى العسل واصل لها لداخل وكتبقى زوينه ومعلكه او ميم طون مقرمشه. شوفوا معايا العقده كيفاش كنخليها انا، كنخليها حبيبات كيف قلت لكم رقيقه، مفروز اللوز الحبيبات ديالو، وكنبقى ندلكو مزيان وانا كنرش في الزهر حتى كيولي عندي عقده وحده. ما تخافوش منه، واخا كيبان لكم هكا حبيبات راه كيولي عقده وحده معلكه ومجموعه مع الزبده والجلوكوز اللي استعملت كيزيدوا كيعطيو تعليكه خاصه. وهنايا الزهر انا خدا ليا نص كاس عنبه ديال الزهر، ومن الاحسن خذوا الزهر نوعيه جيده باش يعطيكم لذه زوينه لهاد البريوات. ومنين باش تعرفوا راه العقده هي هذيك وجدات كتحسوا بها في يديكم هكاك فازقه شويه باش من بعد ما تنشفش ليكم وتجيكم هي هذيك وزوينه. وهنا غنغطي العقده باش ما تنشفش ليا. ونصيحه مهمه البنات، الا وجدتوا العقده ما تخليوهاش ترتاح بزاف، اولا تقولوا نخليوها ليله كامله حتى لغد ليه ونقادوها، راه كتفسد ليكم. هذه عن تجربه. بالنسبه للورقه انا استعملت لي الحجم ديالها كبير، غنحاول نحيد لها الجنيبات ديالها ديك بحال الدائره اللي كتبان لكم نصف دائره، غنحيدو ونحاول نقطع شرائط طويله. ندير 3 تصبيعات ونقطع 3 تصبيعات وكنقطع
كيف كتشوفوا معايا، حتى نقاد نكمل الشرائط ديالي كلهم، وغنديرهم في بلاستيك غذائي ونخليهم حدايا باش ما ينشفوش ليا. انا درت القياس ديال 3 صبيعات، وانتوما على حساب اللي بغيتي. وانا بغيت نقاد بريوات يكونوا صغيورين محيطقين ومتولين وزوين. هنا وجدت العناصر ديالي كلها: الورقه وزليفه ديال الزيت وزليفه درت فيها ابيض بيضه وحده باش غنلصق ان شاء الله كيف غتشوفوا معايا ملي بغيت نشكل البريوات. وخديت كميه من عقده اللوز درتها بحال هكا مستطيل، والكميه اللي بقات ليا راه غطيتها كيف غير للتذكير باش ما تنشفش ليكم. وغنحاول نقطعها شرائط ومن بعد مثلثات باش هكا نضمن كل بريوه يجي فيها نفس القياس ديال اللوز ونفس السمك، وهكا كنسهل عليا الخدمه ودغيا كنشكلهم وما كياخذوش معايا الوقت. كناخذ شرائط الورقه اللي قطعت كيف شفتوا معايا قبيله. نورمالمون انا كننزل بزاف تقريبا على قد البوطاجي اللي عندي كله باش كتجيني العمليه سهله كدغيا كنطويهم وما ياخذوش ليا الوقت بزاف. هنا انا استعملت غير 4 ديال الاشرطه غير باش يبان لكم. كننزل العقده د اللوز كيف شفتوا راه ملي كديروها مثلثات راه كتساعدكم دغيا كتطولوا البريوه ديالكم وكيجيوكم حتى الجنيبات واصلهم العقده ديال اللوز. وقبل ما كنبدا نطوي كنحاول ندهنها شويه بالزيت، نتوما على حسب، لا كانت عندكم الورقه مزيته بلاش ما تدهنوها صافي. وكنبقى غادي وكنطوي وانا في نفس يعني كنحافظ على نفس الخط، كنبقى ماشيه لين دغوات، ما نحاول ما نخرجش لا على اليمين ولا على اليسار باش نشكل البريوه ديالي مزيان وما يخرجش اللوز من الجنيبات. ومنين كنكمل اون فوا كنكمل شي بريوه كنلصقها بابيض البيض. انا من الاحسن كنفضل البيض البيض على الطحين ومخلط مع الماء، يجيني البيض كيبقى الوريق البريوه كتبقى نقيه وزوينه صافي. ملي كنشكلها كنحاول نجمعها من القنيتات ديالها باش كتنهويها شويه من الداخل باش ملي كنقليها وكنديرها في العسل كتشرب ليا العسل وما كتجيش ناشفه، ما كتجينيش مدقصه من الداخل، كتجي مهويه. وكنبقى بحال هكا حتى كنكمل العقده اللي عندي كلها والورقه كلها اللي عندي. وانا غنحاول نعاود معكم هذه العمليه مره اخرى. وكيف كتشوفوا راه الطريقه سهله وبسيطه، غير شويه د الخاطر، واخا تكونوا اول مره كتقادوهم غير تبعوا الطريقه ديالي. وكي قلت لكم غير شويه د الخاطر، راه الشرح كي كنقول لكم دائما من القلب، ان شاء الله غادي ينجحوا معكم واخا تكونوا اول مره كتقادوهم. شوفوا معايا تبارك الله كيلو د اللوز راه عطاني كميه كبيره. غناخذ طنيجره، من الاحسن ما تكونش كبيره، تكون غارقه ولكن ما تكونش كبيره حيت غادي تهز لكم الزيت بزاف. وهما البريوات اصلا كيبغيو الزيت تكون غزيره. اون فوا كتسخن ليا الزيت مزيان، انا هنايا استعملت زيت نوار الشمس لحقاش ما كيتحمل شويه الحراره وما كيتحرقش. المهم ملي كتسخن ليا الزيت ديالي مزيان كنجرب ببريوه وحده، الا سخنات كنكمل وكنقص شويه البوطه. كيخص العافيه تكون قل من متوسطه، غير واحد شويه باش يتحمروا ليا مزيان ويطيبوا حتى من الداخل وما يتلهبهم ليا العافيه يعني يتحرقوا ليا. ومني كنزلهم يتقلاو كنحاول نحركهم مره. هاد العمليه راه جد مهمه باش ياخذوا لكم نفس اللون باش يجيو كلهم محمرين. ولكن البنات انا ما كنخليهمش يتحمروا بزاف تيولي لونهم ذهبي بزاف، كنخليهم شويه اللون ديالهم شويه كلير ماشي فونسي صافي. كنسقطرهم مزيان من الزيت وكنديرهم في العسل. وهنا العسل ولا بدا كيخصو يكون دافي ماشي سخون ماشي بارد صافي. كنخليهم في العسل، ومن الاحسن انا كنخليهم الا قليتهم في الصباح كنخليهم حتى الليل عاد كنحيدهم من العسل، والا قليتهم بالليل كنخليهم حتى لغد لي عاد كنحيدهم من العسل. هاد العمليه راه جد مهمه باش يشربوا لكم العسل وما ينشفوش باش يبقاو اطول مده زوينين.
وكان هذا هو الشكل النهائي ديال البريوات اليوم. انا خليتهم بريوات بلديين عاديين، نتوما تقدروا تزينوهم باللي كيعجبكم اللي متوفر عندكم، ونتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم وينجحوا معكم. وإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تبخلوش عليا بلايك وابوني وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي. خليت لكم راحه وعواشركم مبروكه مره اخرى بالصحه والسلامه وباش ما تمنيتوا، والى فيديو قادم باذن الله بالصحه والراحه.